السلام عليكم. عمرة طيبة لكل المعتمرين. سيدتي ولا سيدي اللي كل عام كتعتمر عمرة 13 10 مرات 11 مرة، يا ريت هذيك فلوس العمرة دور بها اللي حداك، هذيك ولدك اللي مجوج بها ديك بنت الناس، وعلى قبل ديك بنت الناس ما دافعي، ما كتعطيش ما كتنفعيش، وعارفين مسكين على قد الحال، ولا ديك بنتك اللي راجلها على قد الحال. شوف هادوك هما الاولين عند اعتمر او اعتمري اللي كتباهاو بالعمرة. راه حنا كل عام كنمشيو العمرة. يا ريت دوروا بالمحيط ديالكم من خوتكم وخواتاتكم المقربين، الجيران، الناس اللي مريض وما صايب باش يتعالج، الناس ما صايبه تما تاكل. عاد اعتمر غادي من العمرة وغادي هازه بالكريدي، ما مخلص كريديات اللي عليك، فين غادي؟